السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس؟ انا راني غاية والحمد لله. قبل ما نبداو ما تنسوش تصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. اليوم الشيرات راني حندير معاكم مطلوع تاع الطاجين. كما راكم تشوفوا عندي 3 كيسان تاع السميد، حبه بيض، ملح، الزيت، ومغرف ونص خميره تاع الخبز. كما راكم تشوفوا جبت هذيك الباسينه درت فيها الكاس الاول وزدت الزاوج وزدت هذاك الثالث. هذا المطلوع غادي يخرج لنا خفيف بزاف وشباب فل، يعني ما يشدكش تمتم تحضريه. درت هذيك الخميره وزدت عليه هذيك المغرف تاع السكر. معروف المطلوع تاع الطاجين يعني يبغي الدريك بزاف، يعني نعجنوه بزاف. من بعد هنا درت الكيسان تاع الماء وقعدت نخدم فيه بال bras mixeur. هذيك اللي قلت لكم لخاطرش ما غاديش نعجنوه فيه بزاف، غير واحد شوية. درك تشوفوا كيفاش غادي نديرها. من بعد هنا درت هذيك الحبة تاع البيض هنا الصيفيرات غطيته وخليته يريح يطلع، نعاود نرجعو. هنا من بعد ما طلع راكم تشوفوا فيه كيف طلع. من بعد عاود جيت درت له هنايا شوية تاع الملح، الملح على حسب الرغبة، ودرت له هذاك الزيت، هذوك الزيت هذاك حوالي 5 مغارف تاع زيت. من بعد قعدت ندير الفرينة. هنا ما راهش داري فرينه بزاف، ما داريش فرينه بزاف، غير واحد شوية. على ذيك انا قلت لكم السميد تبغي تنقصي، اللي تبغيه بالفرينه يعني رايحة تنقص في السميد. واللي راهي باغيتها غير بالسميد دير غير السميد. انا هذا الخطرات نديرها بالسميد direct، ما نديرش كاع الفرينة، الا درت ندير فيه غير 2 مغارف، وخطره نديره كيما راكم تشوفوا فيه. هذا ثاني يخرج شباب. هنا نلم فيه. من بعد ما لميته درته فوق ال potager، زدت دلكته غير واحد شوية، ماشي بزاف، غير واحد شوية دلكته. درته في ديك الباسينه غطيته وزدت خليته يطلع. من بعد هنايا جيت لمسته لقيته طلع غاية مليح، درت عليه شوية تاع الزيت ولميته. غطيته ثاني وخليته يريح. هنا من بعد صاي ثاني زاد لقيته طلع. جبت هنايا السميد اللي عندك، سميد رطب ولا اللي عندك، تقدري كاع ديريه ثاني في الفرينة معليش. انا فضلت هنا درت السميد، سميد متوسط كيما راكم تشوفوا. كنت نقطع ودرته في السميد، رمضته في السميد. هنا راه قطع لي 5، غادي نرمدهم كاع في السميد ونحطهم نخليهم يطلعوا، ومن بعد نرجع لهم. من بعد هنا شيرات تشوفوا كي طلعوا جو شابين. جيت هنا قعدت نحل فيهم هكذا كيما كنتو تشوفوا، نقرصهم ما يلصقوا لا في السربيته لا والو. الا شتيه راح غادي يلصق لك، رشي شوية سميد في السربيته باه ما يلصقلكش. انا ما لصقليش. من بعد هنايا الشيرات غطيته وخليته. هنا عاودت وليت ليه لقيته طلع، ما تخلوش يطلع غاية. كنت موجده طاجين حمالي درتها في الطاجين كيما راكم تشوفوا. هنا اللي قلبتها. من بعد هنا ما طاب، شوفوا كي جا احمر وشباب الشيرات. حطيت هنا باش نتعشاو، شهيتكم في الجنة الشيرات. اكيد كنت دايرة مع الشوربة فريك اللي ما نستغناوش عليها، هي اللي زادت طبعاته. كنت دايرة شوية تاع الزيتون، شوية سباغيتي، شوية سلطة، jus طبيعي. ربي يدومها علينا نعمه ويحفظها من الزوال. واللي راهي باغية الوصفة تاع الشوربة فريك تكتب لي في ال commentaire. سلام شيرات.